كأمانتا إني كيس دابتي بكا بو فكاتي الربس سن اللين دبرسي كنو قبا يونا مو متاتي أمانتا كمو كتابة كبو ور أمانتا ددس كيس جرتن ندقي فتا جرتا يو جراتن كتابة أمانتا كيساني كيسا بافتا يوكين إدو كمتو قبطي كمتو قبية كيس بكا كمتو أمانتا نماتو قاكا أمانتا أفيتو إر إجتشو أمانتا أفيتو مكابل ليسو كيسا توكو أمانتا نماتو أمانتا أفيتو أمانتا نتتين هو غنمتو أمانتا كبجنا من قبني أمانتا نمتكيسو أمانتا مرغنا ما ردر كانفتو أمانتا جرين نما دوغو كبجنا ما تكيسو جتشو تسرنا هوبة مغاف أمانتا نما تكيسيتي غاف كان مؤمن نتش دي بي إيه بشان دنبلين أكمسي أتش دنغلا وأتش ليس دنغلا توكو قبطي كان إسلامني غافا نبي محمد صلى الله عليه وسلم نموت قريد تكوتا كتكان الرب سمتو ور مجلسا هر إسلامني أمانا فرتو أمانا إسافو دي تكنتي كبكا سنتا وجلسيني أبوكاتو وان اتقودي أبوكاتو ينقم نكا أبوكادو مالي أبوكادو قلتاني جوسي قدني دوينو مالي أبوكاتو ينقم أبوكاتو رب رسوله ربطو أبوكاتو ديني ربطو نقم أبوكادو نقم نمو أبوكادو في أبوكاتو نقرقرم بيتا أبوكاتون كندائي دابتي بؤرفمي بري كمونو ما في دقاء إنو مدفن دبمو وسو كان اللي تمرتي كبيروت برديان قرو هندافو قريتش قبآهي تاوغا مجلس نقول برا فدرال الراقبي حق كنداتي نما أمنتاتي كيسو نما وان أمة إسلاما مليونو تهلكا وكان حميليج أبسو توكو إجاني التلفو نفسيا لبو إساتك كتي دنيا قباك أبون التلفو مجلسني برا هند إبسبا صوفي تليا بريس صوفي تليا بريسني جرا قرة ما جرا برباد ما جرا هاسوا هي كان كم نيرو هدو هاسونا كنا بيجينا كيسة عادات